تلعب نادي عبل. يلا يلا تيجي بالجامعة تصير، روح العب من بيتكم يلا. شنو الشارع خلفك؟ لك يلا هذا لسانه طويل. حبيبي لا تلعب هنا، روح يم بيتكم العب. اروح من والله ما ادري شو يصير. يلا بابا جد منا جد. ايه يلا ابقى علينا بس ذوله. حبيبي قاعد احكي وياك باسلوب، ليش خليني اهينك واضربك؟ لا احترم نفسك، حط لنا مطلنا شلون ناس هاي. كمل كمل ما عليك كمل. لك شنو انتم ما تحترمون؟ يلا يلا لبيتك يلا يا شباب. يعني الا بالقوة، ناس ما تجي الا بالقوة. والله خوفتهم. تمشي لك وخمسة يعطيك العالم. تعال تعال تعال. شوف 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 كيف؟ شنو هذول جهالكم ما مترباين يجون يلعبون دعابة اليمنى؟ شوي لموهم. اي وذا يلا يلا ما صار شيء، هسه انا حتى بابا ما قلت لهم. طيح حظهم طيح حظهم. طيح حظهم. يلا يلا مع السلامة. الله. امشي لك تعمل خوف، امشي. لك امشي امشي. يلا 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 قوم روح العب. امشي من عشان اخاف. اكمل كلامي. ارجع. يلا انا لعبتي. لك عن دينه غير احكي غير. يلا يلا تجي تعمل بالسيارة، يلا قوم العب يم بيتكم. شنو صار على خلفك؟ صار مؤمل وبعد ورانا 15 مشي. ايش بيك انت؟ ايش بيك؟ هذول شنو جاتكم مرباين يجون يلعبون دعابة؟ لك خل اكمل حكي اني. خربت منهم.